كيف تركتي اهلك؟ كيف دمشق؟ كيف تركتي اهلك رنا؟ كيف الوضع؟ كيف الوضع بدمشق؟ ما في شيء. okay تسلم، شكرا شكرا. okay.